الو الو، مساء الخير. يا هلا. استاذ فواز. الو، مين عم يحكي؟ معك حسين جبري ابو زهير. مين؟ معك حسين جبري ابو زهير يا حبيبي. من وين تحكي؟ من التليفون يا حبيبي. المهم اخي، قلنا مشكلة عندكم بالسفاره، قالوا لي انت الكلب الكلب بالسفاره وانت الضابط الامن تبع السفارة. الو. ايه حبيب، مشكلتنا عند الاستاذ وليد وانت ايده اليمين يا حبيب. الو. ايه شو ما عاد تسمعتني؟ هلا حبيبي، تفضل. مشكلتنا عند الاستاذ وليد. نعم تفضل. عمو الاستاذ رامي، بدنا بمعيتك تحل لنا اياها، وشو بدك تكرم عينك، بنعرفك انت صاحب فضل. والله ما انا غلطت الرقم حبيبي. المهم مو مشكلة حبيب، المهم اخي مشكلتنا انه غلط الرقم والله. شلون؟ والله غلط الرقم. لك شو غلط؟ ما هي عم تقاقي ليكك، اسمع هلا خلينا نكمل، المهم اسمع المشكلة وبعدين قل لي ايه او لا، بتقدر او ما بتقدر. ما الرقم غلط يا حبيبي. طب ماشي، بس اسمع انت شو بدي وبعدين قلعني، اسمع. اعتبرني هيك، اعتبرني دبانة طايرة قدام، اعتبرني، اسمح لي، اعتبرني دبانة عم تزن قدام اذنك، اسمعني. نعم. اخي، عنا في مشاكل بالبلد، بقى بدنا نفتح كباريه على قبر حافظ، بدنا ناخذ كم رومانية يرقصوا على قبره، وبدي اخذك تشتغل بالكباريه يا عرصة. خري اختبط يجي قال رومانيا مع رومانيا.